الزواج بالنسبة لي ليس له معنى. الجملة دي كفيلة تخلي كل حاجة تتغير، ولكن هل فعلاً عالية مقتنعة بيها؟ ولا مجرد هروب من الحقيقة؟ تشيهان على وشك الاعتراف بحبه لعالية، لكن هل هيكون متأخر؟ ولا هيقدر ينقذها قبل فوات الأوان؟ عالية في خطر، والليلة دي هتكون فاصلة في حياتها. بس السؤال اللي لازم نسأله، هل هيقدر تشيهان ينقذها؟ عالية تكتشف علاقة تشيهان بمينا، وكل الأسئلة بتتراكم في دماغها. هل هتطلب الطلاق؟ ولا لسه قدامها فرصة تانية؟ وفي وسط العاصفة دي زفاف كايا وزيرين بيتحول لكارثة. حد هيتصاب، بس مين؟ وليه؟ وشاهين ليه في السجن؟ أما تشيهان فمشاعره خلاص وصلت لمرحلة ما ينفعش يكتمها أكتر. متى هيعترف بحبه لعالية؟ ومتى هتكتشف غيرتها عليه؟ كل الأسئلة دي هجاوبكم عليها، لكن قبل أي حاجة وصلوا الفيديو ل1000 لايك واشتركوا في القناة وفعلوا الجرس عشان يوصلكم كل جديد. تشيهان بيلاحق عالية بعد اكتشاف علاقته بمينا، وده دليل واضح إنه بيحبها وبيخاف عليها. بس هل ده كفاية علشان يرجعها؟ في نفس الوقت زفاف كايا وزيرين بيتقلب فجأة. أهل زيرين بيقطعوا الطريق والزواج مش هيتم، لكن الخطر الحقيقي بيجي من سيدات اللي بيوجه تهديد مباشر لجيهان. وهنا تشيهان بيضحي بنفسه عشان يحميها. بس مين اللي هيتصاب؟ في اللحظة الأخيرة شاهين يتدخل بقوة وهدد والد سيدات قبل ما ينفذ مخططه ويأذي عليها. المواجهة كانت قوية، والنتيجة والد سيدات وقع ضحية المواجهة، لكن شاهين دفع ثمن التضحية غالي. بعد الحادثة شاهين تم القبض عليه بتهمة القتل، ورغم إنه أنقذ حياة عالية مصيره بقى مجهول. لكن السؤال الأهم، هل تشيهان وعالية هيسيبوه يدفع الثمن لوحده؟ ولا هيكون في خطة لإنقاذه؟ والد سيدات، لأنه دوره في المسلسل انتهى، وده هيكون نقطة تحول في الأحداث. صدمة جديدة، زيرين حامل؟ بعد كل اللي حصل الكل بيتفاجأ بخبر حمل زيرين. بس هل هو حقيقي؟ ولا مجرد ورقة أخيرة لإنقاذ علاقتها بكيان؟ راحت تزوره في السجن، ووقتها قالت له سنكون معا مثل الماضي. جملة كانت كافية تخليه يحس إنه رغم كل اللي عمله لسه في أمل في العلاقة بينهم. لكن السؤال الأهم، هل هيقدر يخرج من السجن بسهولة؟ وهل تضحيته دي هتكون سبب في إنه يكسب نارا للأبد؟ ولا هتكون نهايته الحقيقية؟ وواضح إن نارا تتطلق من أوزكان في لحظة غضب وخوف. نارا قررت تدافع عن نفسها، ونجحت في إصابته إصابة خطيرة خلته يتنقل المستشفى وهو بين الحياة والموت. أما تشيهان وعالية فالحرب بينهم بدأت. عالية بتحاول تخفي غيرتها، وتشيهان بيخبي مشاعره، بس لما يجي حد يقرب منها بتظهر الحقيقة. لن أراك بجانب زوجتي مرة أخرى، الجملة اللي بتكشف لأول مرة إن تشيهان بدأ يعترف بحبه لعالية حتى لو غصب عنه. بس هل هتعترف له هي كمان؟ عالية وتشيهان، حرب المشاعر والغيرة القاتلة. العلاقة بين عالية وتشيهان بقت زي خيط رفيع بين الحب والكبرياء. هو بيحبها بس مش قادر يعترف، وهي متعلقة بيه بس بتقاوم مشاعرها بكل قوتها. والنتيجة حرب مشاعر مشتعلة بينهم، والغيرة بتأكل قلبهم هما الاتنين. غيرة جيهان من أغور. بداية الاعتراف، أغور شخص ظهر فجأة في حياة عالية، لكنه قدر يثير جنون تشيهان بطريقة غير طبيعية. كل مرة بيشوفه جنب عالية نظراته بتتحول لنار، وكلامه بيبقى حاد. حتى طريقته في التعامل مع عليا بتتغير. الموقف اللي كشف غيرته فعلا كان لما سمع أغور بيقول لعالية أعتقد إن السيد تشيهان ظلمك كثيرا. وقتها تشيهان انفجر غضبا ودخل فجأة وقال لن أراك بجانب زوجتي مرة أخرى. الكلمة اللي هزت عليا وخلتها لأول مرة تحس إن مشاعره مش مجرد امتلاك، لا، في حب حقيقي بيحاول يخبيه. لكن عالية مش هتسيبها تعدي بالساهل، وهترد عليه بكبرياء قاتل أنت بأي صفة بتتحكم في حياتي؟ وهنا بقى تشيهان هيفقد السيطرة وهيعترف لأول مرة إنه بيحبها. بس هل هتصدقه؟ ولا الجرح اللي سببه ليها أقوى من أي حب؟ عالية بتخفي غيرتها، بس لحد إمتى؟ عالية مش أقل غيرة من جيهان، بس الفارق إنها مش بتسمح لنفسها تعترف بده. لما اكتشفت علاقته بمينا حاولت تبان قدام الكل إنها مش فارق معاها وإنها خلاص هتطلب الطلاق، بس الحقيقة كل تصرفاتها بتقول العكس. مشهد قوي بيكشف غيرتها لأول مرة. لما شافت مينا قريبة من جيهان ملامحها اتغيرت،
إيديها كانت بترتعش، لكنها حاولت تتحكم في نفسها. عليا وطلبت طلاق. هل هي رغبتها الحقيقية أم لعبة مشاعر؟ بعد ما عليا اكتشفت علاقة شيهان بمينا، كانت الصدمة قوية، لكنها بدل ما تواجهه بمشاعرها الحقيقية قررت تلجأ لأقصى سلاح عندها: الطلاق. لكن هل فعلاً هي عايزة تنهي كل حاجة؟ ولا دي مجرد محاولة للهرب من مشاعرها اللي بدأت تضعف قدام حبه؟ صداقات تضغط على عليا. اطلبي الطلاق؟ في الوقت اللي عليا كانت مترددة، صداقات بتدخل بقوة في المشهد. صداقات كانت شايفة إن شيهان مش بيحبها وإنه مجرد رجل هيعرف يحب ويتحب، فالأفضل لعليا إنها تطلب الطلاق وتبدأ حياة جديدة. لكن هنا حصل العكس. عليا عنيدة بطبعها ودايماً بتمشي عكس رغبات اللي حواليها، وبدل ما تقتنع بكلام صداقات بدأت تفكر بشكل مختلف. ليه لازم أطلب الطلاق؟ مش يمكن في فرصة تانية؟ عليا كانت رايحة تطلب الطلاق رسمياً، بس كلام صداقات خلاها تتراجع وتقرر إنها تفضل متزوجة من جيهان. مش بس كده، هي اللي قررت تلعبها بطريقتها وقالت له بكل برود: هنبقى زي ما إحنا بس بدون ما نقرب من بعض، لأنك في حياتك امرأة أخرى. شيهان في صدمة. هل عليا بتلعب بالنار؟ شيهان لأول مرة حاسس إنه ممكن يخسرها للأبد، وهنا هيبدأ يخرج عن صمته. بس هل اعترافه بحبه هيجي في الوقت الصح؟ ولا عليا خلاص قررت تسلك طريق ملوش رجعة؟ لكن الصدمة الحقيقية إن عليا بتتصرف ببرود غريب، لا غيرانة ولا معترضة، بالعكس بتبان إنها متعاطفة مع مينيه وكأنها مش فارق معاها. وبكل هدوء بتقول لشيهان: الخيانة لم تكن لي بل لها. ثم تخلع السلسال وتعطي لشيهان بدون أي تعليق. شيهان بيتجمد في مكانه، مش قادر يستوعب الموقف. عليا تغير خطتها وتقرر الانتقام. عليا كانت فعلا ناوية تبعد عن شيهان وكانت بتفكر في الطلاق، ولكن لما صداقات عرضت عليها الفكرة، هنا عليا قررت إنها مش هتخسر بسهولة، بل بالعكس قررت إنها تتمسك بجيهان ولكن بطريقتها الخاصة. الخطة الجديدة: إثارة غيرة شيهان. وهنا كل نظراتها بتوضح مش هتقبل بالهزيمة، هتستخدم خطة B وتقترب من أوغور قدام شيهان. وهنا هتشعل نار الغيرة فيه لحد ما ينهار ويعترف بحبه لها. وبتنتهي الحلقة على لحظة تفجير حقيقية. ناراً أخيراً ترمي قنبلة الطلاق في وجه أوزكان، لكن هل هيقبل بخسارتها؟ وفي نفس الوقت شاهين يضحي بكل شيء لحماية عليا. لكن السؤال: هل دي النهاية ولا مجرد بداية لمصيبة أكبر؟ أما شيهان فمشاعره بدأت تخرج عن السيطرة. غيرته على عليا بانت، لكن هل هيقدر يعترف بحبه ولا هيفضل يهرب؟ إيه رأيكم في الحلقة؟ وهل اللي جاي هيكون أصعب وأخطر؟ قولولي توقعاتكم، ومتنسوش اللايك والاشتراك وتفعيل الجرس عشان يوصلكم كل جديد. سلام.